الزول مرحبا يسون كون وين كون بتيك طفرنا هنا التلفزيون للجزائر ويس ربعه عندما تلام داكي غادي تمورت ناغدي برا تلاس تمورت اساكي ضطون امينو تذويل تنوان ايث النوم ميغي تذويل تنتوجيا ساكي نختاروني ديون غير لهذاك تيكتم فوفثن اوغير كاكي ولا بعدا يسوقسنا كي انغورا وكي ديار لهلاك نغطن الكونسير نل الكولون داغن نور ثلاث اوغير فاطنكي امكي فوفوت امكي ديتيلي ذا شو اسيلاقا دويناس اشو داغان اقلاق هذه تباع امودين سواء اماري لي ضمودين ناقو قبل هذه لي ضمودين كون يكون تيوت ترى داغان بليك تذويل تنتوجيا اطاس تركنين اي تسعه تركون تنوزال نودال استقسي نوان اوك سريد ارول كون يكون مثير متخير ثارو تفدير ثلاث مطاف فدنو غلا الغروان اكا شويه وذكرت النظام مرحبا يسون كونوين اندا ما ثلم سمثا كا اذ الناس كين ادن ثلاث افيوث دي نغ لوزين دي نغ تماشين تيقلن ديال الشتا نفنادم تسعه ازال ضمقران نتث داغان ايغ توحزن سواطاس اللهلكه في غير سن الكونسير كي نل ادن ثلاث غير في تمثال اكي وكذ انفكينو نل حرمه ايديوسنس الموس اسدوان توجيا محمد نديرز دي تيزي وزو وكاين البروفيسور مزيان حبرك زول مرحبا بك بروفيسور اجل فلاون زول مسفري النور كلي عطاكم صحه الى الرايقين مرحبا بك بروفيسور وكان اذنك كان لنا فقراء دينيغ السيرفيس لا شيرجي جينيرال نصدق كدنو تلاي وغير ماشي تاكين نعرف لوزينا كي غادي نغلن ديال الكتاب هذا ميك ساعات ازال ضم قران بروفيسور وقبل نهضر ثفتو ادنو ثلاثه في الكونسير الكولون نهضر في الكولون اماريلي زدي اماريلي ديال الخدمات نورمال عطاك صحه رفيق الوغ لو كولون كاع تصل على كذيك ساعه ماشي ديوت ماشي سنات mais en particulier les années le cancer du côlon il occupe une place très importante dans la pathologie du côlon. زعما ديني داغن بروفيسور ديك زعما كيستعمل شغل يسخلطوك الحسابات الزيك يسعى الحسابات ولا الحسابات في الدلنت اكزاكتومون سوا دونك زيك يخص شويه بالك يخص لي موان ديبيستاج مي ثوره تالمون لي موان ديبيستاج ولا لي فاكتور نهضر في لاسنا بري يغال الحاجه يكثر مليح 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 دونك اي روسي بريوكيبون باسكو ما الا يقيم ونكارور كلي اسمو ضد المضره مليح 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 جيسكا دير هذا الموس اللعب ما بصح ما الا يروح مقبل دياغنوستيك مقبل يزمر هذه حلو دون 80 دون 1 سور 9 يون سور 10 دي مالاد كيسان يحلون ما يروح 9 سور 10 جو دير 9 سور 10 حلون ما الا يسد زيك ستادير دياغنوستيك اللي فيه بريكوسيون. وقبل نوضر لهلاك كي نغاد نسقردش ديس اوغير اد نهضر في الكولون لويمام في الكولون ياكي في ثماشين تاكي في وجغ ذاك نبقى نقلنا داخل الجسم بنادم يكسع الدور دم قران دي ثودرتنا. الوغ الكولون ياكي دونك الا الكولون دروا الكولون غوش ما هذا توالي ما لي زيماجني ما عندي كلا الكولون اسوندون ترانسفيرس غوش ايغالمون جوسكو ريكتوم نعم يسعى المنفعه مليح المنفعه مليح ديجا لابسوربسيون الكولون دروا يسعى المنفعه يسري لابسوربسيون دي زيليمون ايوا دي مينيرو دي زيون ايتترا يسعى كلي اي بوي يسعى بصح يسعى لهلاكه النظام الكل ايوا يسعى لهلاكه النظام لان هو مقارنه زيك اللي كان مقرح انه كل لا كولوباتي فونكسيونيل دي كولون ويجينا عند ساعه تركلي راشي ما بصح اذا قرن فرد في راكي ايوا اذا توجور دياغنوستيك مزوارو اسنيني الكونسير دي كولون ومن بعد كنا تروحوا ريتروسبكتيف استوى ان ميني لي ميني وكاين انه كيساعد ايوا اتصل على كثير ديال الكولون هي نهضروك في لاسنا بريت هكاك لو كان نهضر في الكونسير دو كولون غنكش مثل الكونسير دو كولون اطاس يعني ما نهضر كي في الهلاك دنيني هذا شو تساوين بنادم هكا هذه اظن هكا هذه ليش هذه سعون الكونسير دو كولون بروفيسور. الوغ رفيق قبل نروح هنا كان الحاجه لا فريكونس تدير اي شحال يكسع الكونسير دو كولون الكونسير دو كولون نلقى الكونسير كولوريكتال باسكو يدو لو ريكتوم اون جينيرال c'est la pathologie, c'est le deuxième cancer fréquent. Chez l'homme, le gorgaz après la prostate,
ما ذي ثمطوط ابري لو سان ابري الكونسيبت دو سان توجور سي الدوزيام باش كيف كيكرا لي ستاتيستيكي كيشيطوحني نعم زمرا يدني ديال الموند ركلين غادي ثمورتنا يعني باش يدني اكزاكتومون يوعر شويه يدني مي بصح اون جينيرال لان 42000 نوفو كا بارون 42000 نوفو كا دو كونسير دو كولون دو مازال سوميتا ايوا من بعد شحال يكسيلي لي ديسي 17000 ديسي دونك سي بوكو وما بصح ما يلا لو دياغنوستيك اللي فيه مقبل بريكوسيمون ستادير بريكوسيمون ستاد دو ديبي ايوا 90% هذه حلول دونك كي قال ليسبوار يلا توجور سي بور سلا يلاق الدياغنوستيك اللي خم بريكوسيمون الدياغنوستيك باش نخدم بريكوسيمون لا لي تيست نهضر شويه في لاس نستوي ايوا اي بي لاج العمر العبد شي لوم اركاز من مي قلنا فريكون 60 سنه 65 سنه اكس لاج لو بري فريكومون يدي تساوي الكونسير دو كولونغي 60 65 سنه ايوا ما الا غا ثمطوط 70 75 سنه وما بصح هادشي كان كيكان والي لا الكونسير كي انتوالي دو بلوز بلو شي لي جون مش طاح صافي 20 سنه ما يميك دنا خلون الحسابات تورا اكزاكتومون خلون الحسابات تورا ولاش دني مشطوح مقار ها لهلكي يستوشيو كلي لعيبه درك بيان سور عندك فريكون كل عندي جهد درك مليح 60 سنه شي مقارنه شويه شي اور غاز 70 سنه في مطوط مي حذر ما ديني ذاك كي باسكو نوال لي كونسير 20 سنه 25 سنه 30 35 قوان مليح ويغار خاطر للهلكات qui prédispose à ça. تنوالي après au fur et à mesure. هكاك وقبل هاد نوغال نهضر في لي فاكتور وقبل نوغال لي فاكتور دو ريسك هاد نهضر في تحبوي تاكي في الكونسير دو كولون عندك زمره ديالي بروفيسور خاطر نحسب لي الكولون الا وين يتالي الا وين يتلحونا كاكي السريد ويض يتصبوا دونك مولا شغلي ادنس فهمت عندك زمر ديالي الكونسير دو كولون دي شو داغن الخلاف بويغارس alors le plus fréquent c'est le cancer du sigmoïde وين يتصب الكولون يتصب ايوا وين كيرليي الكولون ومن بعد الريكتوم كولوريكتال دونك سي لي سيغمويد ثينا سي الكولون الكولون سي لا فورم لا بلو فريكون دينا يكسيدي 60% لي دو تيير دي نكسيد وما بصح الا عندنا الى ذي الكولوني اسوندوني تالينا ادروات مقارنه الكولون ادروات اثنين ذنات سواريما في لي زيماج هين ادرواتين دي هنا كاين الكولون اسوندون من بعد ترونسفيرس وين رحنا كاين وين رحنا كاين ايوا من بعد ديسوندون ما بصح لو بلو فريكون ديك الكولون سيغمويد دي هين سي لو بلو فريكون هو هنا كيصح افيك مكوليون عندي قلنا يسمو دو دي مانيفيستاسيون كلينيكيين سبيسيفيك اي والله تنزل مراد سبيسيفيك ما نوض الدياغنوستيك هكاك لي فاكتور دو ريسك اللي دني كاين ترى ما بغيناش لي فاكتور دو ريسك خاطر يغار بروفيسور اما هذا ترى الناس قال لك بلي ترى خلطنا الحسابات ترى ري مشطح داغن الا الكونسيبت كونو زيك يتيلي كان ري مغارن غيتيلي دارت مغارين سلامه بويسلان سلامه اخامي كيساولا لا معنى الا قدني نختضيني قلنا نقول ترى ذي مشطح ذي المزيان ساعون الا قمولا شغلي فدنيا ذا شو يجزمر ذا شو لي فاكتور يجزمرن ادوين الكونسير اكي للكولون الوغ لنسي لان لي فاكتور دو ريسك لي فاكتور فافوريزون دونك نهضر في لي فاكتور دو ريسك دو ريسك لان تروا كاتيجوري يحريشن لي فاكتور اشوفن لي سوجي على العباد كي سون ان ريسك موين دو ديفلوبي ان كونسير دو كول اشوفن لي ريسك كي سي لا طونش داج ني وين يسعنوك دافذوك يسعن الى عمريس سوبيريور ا 50 سنه 50 سنه وكي لو ريسك موين ايوا لان لي بيرسون دانت ا ريسك élevé اشو انا يسعون باغ اكزومبل دي لي زونتيسيدون سي يخدم زيك سوا بيرسونيل نا فاميليال يسعى ان كونسير كي دي لا فامي ايوا دي مولانيش دي ضوالنيش دي طمطوطيش دي كويث ماس دي ستماس كونسير وكي لي زونتيسيدون في السنث لي زادينوم لي بوليب لي بوليب اللي ماجدين كانوا صراحه اذن وليد تصويره ولا شغلي فيه لي فاكتور سي هنا اكزاكتومون سي هنا لا دينومينا البوليبني هذه يريد مش طوحه كيهين من بعد افيك لي فاكتور فافوريزون سيريني دنسيتي الى الدخان الى الكول
وهنا كي لا دينوميني هذه يغال ذا مشطوح هذه ترانسفورم هذه يغال ديسبلازي دو باغراد من بعد ديسبلازي دو غراد من بعد يغال ذا الكونسير ديك ما غاوليك سام تاع بروفيسور يعني لي بوليبينا وين انت سعال دي تزوره يزمر الحل وتغال نتاع هذا الكونسير سوا ترى ما الا وشو يعني نسهقد النار كذو غانت الكونسير ذو غالن اعطيك صحه تفهم سيد مليح كي داخل الحال هو تفهم سيد بيان خاطر اشو قلنا لا الطبه سورتو الدخان دون تو لي كونسير الدخان يسكي ايوه دونك يسترانسفورمي لا دينوميني يسترانسفورمي تديرون ديسبلازي دو غراند هذه يغرد الكونسير ايوه وكيد لي ريسك لي سوجي ريسك الفي الا عندك لي مالادي توجور دون لو ميم سوجي لانت لي مالادي انفلاماتوار كرونيك انفلاماتوار سينو مقارن لا ريكتوكوليت ulcéro hémorragique اللي هلاك يزرمنا مقرحان كي السمان ولا مسخ في مزمر سي هكا لا مالادي لا مالادي كرون لو كرون دونك دو مالادي قارنا سنت لي مالادي كرونيك انفلاماتوار دو لانتستان دايرو سناكي كان يدير لا اساكر غلان بوينشتاكي دونك فيغي دونك لي مالادي انفلاماتوار كرونيك شو سي دي صح كرونيك الهلاكات هو يجي ثلا ديك لا جينيتيك اتسيتيرا ونشنا على مي الهلاكات سنه ثقي الهلاكات ثقي الا قاد يسيرفي لاعب مين تسعه مي ساعات تلعب الا قاد يسيرفي هذه سيرفي باش كانوا ترانسفورمي نتاعها ترانسفورمي باش كانوا مومون اوبورتان اسفقن باللي ترانسفورمي اون كونسير دو كول هذا الحق قبلي فات الحال يعطيك صحه لا التروازيام كاتيجوري دو بيرسون تيس ثلاثه وركلي اشو ذي العباد ني ريسك تري زيلفي ستادير ولكن يفو سيرفي دو تري بري اشو ثنت لا بوليبوزا دينوماتوز فاميليا لا بافيس قارن سي فاميليال سي ترانسميسيون هيريديتير جينيتيك هيريديتير اوتوزوميك فوالا جينيتيك ثقيت الحو فاميلي ستادير le descendant, l'ascendant, le descendant, ainsi de suite. فيجي قارن ما تصعد يوندي تواشولتي كي ساعة غنشتاقي إلا قد الحذر إني ما نسنوك الإخوة فني. خلا يمكن شاك فوا نوري موضين يسعى كاكي يسعى بلوس دو 15 بوليب يسعى بلوس دو 15 بوليب بلوس لانتستان توجور يزار من مقرحان يسعى 15 تساون اشاك فوا مثلا نوبيري ما يلي يخدمينهن نسهقين القراص اللي خاص خدموا لونكيت جينيتيك ايوه هاد تروح توري ثماس يستماس يماس فافاس اميس انسي سويت كل نواري باش كاين ادوان سعنا هذيك ايوه تيس سنه لا دوزيام مالادي سي لو سيندروم دو لين ولا اش ان بي سي سي اون شغل سي هيريديتاري نون بوليبوزيس كولو كانسير سي اون انجلي واكي ماشي لي بوليبيك ساعه خاطر سي ان كونسير دو كولون اسوسيي ان كونسير دو لوندوميت نا ريتينوبلاستومي سيتيرا واكي سي اون اسوسياسيون دو كونسير واكي ماشي لي بوليب مي ما الا الي ايتيكتي واكي فو لي سيرفي دو تري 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 بري دونك نيرد واكي سي لي فاكتور دو ريسك ما بصح لا لي فاكتور فافوريز اكيد الناس كاين الدخان الدخان ما الا يوني ساعه ان بولي باه يترانسفورمون كونسير دو كول دونك اذا الدخان يوز في سنه في الالكول ايوه في ثلاثه لا لي فاكتور بروتيكتور لي فاكتور بروتيكتور ذاك لا بروفونسيون ذاك كذا نخمم في السنه شوثن الا نهضر ابري على فان بالك كاين دنيا كل سي لاكتيفيتي فيزيك ايوه لاليمونطاسيون الماكله الماكله سورتو سور الماكله خاطر ثورة افيك لافينمون لي بيستيسيد ايتترا الماكله اللي ناخذ خارفور كل ماشي مزيكو كل ايوه سو ديزيك لي بي اوروبيان سيزي خدم لي بيستيسيد يمكن من المكان دونك لاليمونطاسيون تخلط باش كنا لوتي كونتر سو كونسير فريق لاليمونطاسيون اللي خاص نخدم قرناس ريش اون فيبر انشطاس لي فروي زي ليغوم لي سيريال نهضر في لا لافان دونك هو لي فاكتور فافوريزو لي فاكتور دو ريش بلا نسين كان شو راه قديم دخان وكذا الكول ايوه وكي اذا قدا فاكي الكول ماشي حاجه كينا هنا سيني يفو با كو سوا اونيكسي باسكو الكول اش يخدم ان بوليب يمشي يطيح 1 ملم اونيكس ترانسفورم ما يليك فريت يسترانسفورميت يساليت يغادي الكونسير يسعكشيت يعطيك صح يسعكشيت اكزاكتومون سي لو بروفيسور يعني نهضر دوكا فاش تاكي نهضر في الكونسير كولون لا ما هذا هذه يستقسيوا بعض اميك ناخذ الشو يدي في الدون هذا شو يصح يلزمنا هذه صحيار بنادم سينا ثان السعير ايني لان ذا الكولونينو دينا نروح قرناس مقارنه الديبيستاج طر فوالا الديبيستاج هاكي ورا ما دني غير كاين لي فاكتور دو ريسك كاين نوع الديبيستاج العباد نيس عندنا ريسك موين اشو كذا قال يخدم الا يوصل حاجه تري صعب قرناس لي زيموكولت لي موكل
شوت لي موكيل تاكي لا بوندلات ولا وديك لا بستيكس وتعير مي بصح تاكي لي موكيل تاكي هذه عيار العبد هذه عيار الوسخيس ايوه يطلع الوسخيس شغل لا بوندلات لا بستيكس مي تخدم مزيان كاين بنات تاع كاين هذه ورا شحال يسكي ساعه لك وكي هذه والي لي موكيل تاكي سي ان تيست الى بارتير دو 45 50 طون اذا كل عبد دوكا تيخدم غير خاطر ما الا افيك التيست تاكي نفاد دي سون ان بو دو سون دي تراس دو سون اللي قاعد يخدم ديريكتومون لا كولوسكوب باش كنا نكونفيرمي ما نفيرمي سي با توجور جوست ما الا يوني ساعه كان دي سون سي ان كونسير ديريكت مي الا كنخدم هكاكي باش كاين لو دياغنوستيك باش كاين انواني بريكوسيمون يسعى لهذا هي كاين هذا باسكو سا ستريت سا سكيري سي فري اون ماتير دو كونسير اون قرار غيريزون مي قرار غيريزون مي يرتاح شويه يرتاح Non, non, au stade début, mais il est au stade début, il opère bien, diagnostic il est fait bien, il opère bien, là n'a pas testé là, تخلي خارج كمان، c'est la surveillance après. بروفيسور امي كي قد نحسب بليك يسعى دا شو يقلق سور لو بلان كلينيك ذا شو يقلق هذه خدم اموضين يتزوار دينيغا الور باش يوسينا كي ساعه لان باغ اكزومبل اموضين ديال سكانيون كاين خدمه سكانير وفيه ايوا دونك ديكوفيرت فورتويت بلا يونا كي دوموند اسكو وسيفنارا ويسيفنارا تيسنات لا نسين كايا ويونا كي دي سين كي دابارونس سين قرحوا بوضي لي دولار ابدومينال لي تروب دو ترانزيت باغ اكزومبل يوني يسعى لا كونستيباسيون يسعى لا دياري لالتيرنونس دونك واكيد يا ويا موضين باش كاين اسي يخدم ومجاي اسي يخدم لا كولوسكوبي باغ اكزومبل تيسنات يزمر الحال ادي يروح يسعى اون هيموراج ديجيتيف باغ اكزومبل اقرنا سمينا يتوسخ الوسخيس داندو كذا من دونك تاكي سي اون هيموراج ديجيتيف دونك ايغالمون ناكي اذا قاد يخدم لا كولوسكوبي ايوا تيس ثلاثه ما ديال صمودين يسعى لي كومبليكاسيون هذا راح لي زيرجونس يفقر زراره كومون سا سيني سير يدور زر مني لوكليزيون تيستينا ليرجونس تيسنات لا بيرفوراسيون لا بيريتونيت صدير يطردق سوا لا تيمور يكفلان انسي سوت لا بيريتونيت وكي سي لور دي كومبليكاسيون سي لي زيرجونس اون جينيرال تيسنات تيسلاثه يزمر يخدم كي يزرارها عطاسيك اكستهزايين رمي يغالي يسعى صوره دونك الكونسيرني يلحق يبوض رماد لي باطوبيليا الا وزكي استهزاينا بروفيسور ديك زعما غاليش استممت الا وزكي داغن اهات ذايني يقلا نطاس عطاس هذا قناب اتحضر الطبيب استني ما يشطح قراحيت الصعيد نار شطح اقرح نبوط ديريكتومون كديني صعيد الكولون نيرفو تو مدنو كاستينا ديك ديني صعيد الكولون نيرفو صافي ولاش اتبعني وتبعنا راه باش يقلان دغا تسيدت جوستومون لان مدن تسوفرين الشهور تسوفرين وحصينا انا بليك ذاين دايرين يسعى خاطر تروح دارو مجاي ديني خاطي الكولون نيرفو خاطر تسنيرفي تساعد الكولون نيرفو انا خاطي طبيب سوا واش بيربيك شنو كيدير هو كان رغورنا زري ذاك دينيا الصح سوا كان خاطر يلو فاني داعي يقرحيت كيشطوها وبضي يروح على الطبيب لو دياغنوستيك اللي يخدم بريكوسيم الطاسي موضان دايور كوني جو بار دو مورثاكين على الجيري الجزائر قارغ الطاسي موضان ساسندو ستاد تارديف خاطر وتكونسلتينا اسيني قرحوا بوضي هذاك سي بون سي شطح اذا ما نديرو سخو سي ريان دي تو هذه ارما يفاد ستاد ديباسي واكيد قرا ونكوني توجور نقراسن يقرحك وابوضي روح تخدم لا كولوسكوبي روح تخدم سكانير مع الا اللي دي سين سير التورب دي ترانزيت يفو فير سا سورتو كونت لا في صوت 40 سنه ولا كل 45 سنه الى خو كذا يخمم شغل عليك وكي يعني ذا نصفرح ندنا رزق لك بالليك الحمد لله سي ربي يعني الكونسير دو كولون يعني سكوت توفيطيد الزيك سكوت تحليط الواقي سوا تضاف الزيك يحلى تدي باراسيت زيك هكا وي هذه دي باراسيت هذه حلو هذه لاكتيفيتي نورمال انا هضرت في لي تريتمون ذا شو ان الساعه التساويلات ايثوجيا دي جوج ولكن الكونسيبت كولون ما ولاش بغا دار النظام جوستومون يسمح لك يشطح راه فيه ولا شو غير فيها مثل لا كلينيك اللي سينيني يوقف لنا وضع التريتمون وني سينيني لا بدا شو قال يخدم يفدوك شويه لي سينيكي مشي سي دومون سيني راح خميد لا كولوسكوبي لا كولوسكوبي سيف كان بتي تريتمون بريباراسيون كوليك هذه خم لا كولوسكوبي دياغنوستيك اللي فيه هذه خم لا بيوبسي تي عيار دي لابوراتوار دياغنوستيك اللي فيه ومن بعد سي التريتمون ايوا يسهل
بيان سور ابريز افوار في مات خمسه البيلون ديكستونسيون كل خمسه سكانير ولا الحاره انسي سويت كل تسوبير هذا اسمي سيدي خمس التريتمون ثلاثه شوا ثلاثه لا شيروجي انكونتور ثمن زوج ساقي كل واقي كيصحوك لا شيروجي من بعد لا شيميوثيرابي ايوا لا شيميوثيرابي اكل لا راديوثيرابي لا راديوثيرابي ثاني ديال الكولون ولا شي سمي ديال الريكتوم ثلا ايوا دونك لا نسيت نهضر في الكولون ماشي في الريكتوم ودنيني باللي بروفيسور حتى غير ما نسعوا الحق واش تلقى ما سكوت تخدمض الانترفونسيون تخدم لا شيروجي يفيك الثمن زوج في الزيش الحال ديجا قلك ولاش لا شيميوثيرابي بعد لا شيميوثيرابي سي تو سا تيتر دو بريفونسيون كان وهكا ماشي بريفونسيون مي اون جينيرال ما الا يوبيري زيك au stade de début فرا خاطر لا كلاسيفيكاسيون او ستاد دو ديبي زعما كاين 90% ولاش لا شيميوثيرابي هاد النهضات في لا شيروجي ولا شغيلين فيها ولاد لا فيديو تلحون غن نسعى فيديو خاطر ثورا لا شيروجي واقي صح داخل التريتمون ماشي لا شيميوثيرابي هيك تخدم ما الا يلحق شويه باش تنغ لي سيلول كونسيروني يقيمن مي سينون لا شيروجي الوغ لا شيروجي يا دو تكنيك التكنيك نذكر كل سوف تاحر كل ينسي سويتر كل مي ثورا ثلوف ماشي ثورة شحال هي كي مي يكون اسمه ميتريزيت ميتريزيت ولا ميتريز في التكنيك ثورة خرناس لا سيلوسكوبي لا لاباروسكوبي زمرات تخدموا كونسير دو كولون دروا كونسير دو كولون غوش ايوا الكولون ترانسفيرس اثن نخدم مثل لا سيلوسكوبي اش هو لافونتاج سي ان تري غران افونتاج ونتوالي بروفيسور نتوالي وي بغا نتوالي يوثيار دينيغ تاويله فيما ينوثن انت ميتريزي يقلحون اكني ولا من الحال ديال الجزائر يعني تاكي دغا تخدم لنا بروفيسور هاد النهضرات دغا في لا شيروجي كاع في التاويله كاع كوني نصوض ارمين نخدموا كل كيف ايوا يعني ولا شاف فتحني ولاش ولا شاف فتحني لي بتي ترو سي دي ترو لافونتاج اش لافونتاج نقول بيان سور يفو لا ميتريزي لا تكنيك يعني شي حاجه مي سي ميتريزيت امودنا شو وبود 4 ايام هذه فا ايوا ازكاين يتشاو يكر يتشاو سي 3 4 جور يفرس خميس ايوا فرس خميس يحلى الحمد لله 4 ايام 4 ايام دونك زيش ما خمسه كاينه 12 يوم 10 ايام سا ديبون شحال مي كومبليكي مي اكاين نكوني نخدم كاين داير نسعى دي ستاتيستيك دي سيرفيس نسعى دي ستاتيستيك دي سيرفيس اني ذا لي مالاد لا ديوري موين دو سيجور دو نو مالاد تنقص مليح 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 بارابور زعما ديني 2000 كاين يطفى لا شيفري دو سيرفيس ان 2017 دونك 2016 2017 يطفى دونك بارابور على زيك زعما دينا 2016 2020 2017 2020 2021 الديوري دو سيجور تنقص مليح مليح ما تفضل يعني 4 ايام يعني 4 ايام زيك تخيمين غير موضان 10 ايام 12 يوم مي ثورة تخيمين 4 ايام ايرنا ازكى اما ازكى نيكر يلحى اذيتش ايوا لا ريابيليتاسيون اميليوري دا الوغ هنا هكذاك دينا كان ان بتي مو سور شي طاح كاين لي ستاتيستيك بيان سور تزرامور كل بلا من نغد لا كوفيد 19 هاكي يرويوك العامه كامل الموند اونتي يروي كومبرين كون يرويه سيه باسكو داروا مظال داغ ولا نكوني ميم ديال ميديكال يضر بلي شو كنكونوا تحبس مالا ثقي يعني الا قتدني كان الى منع ونحبس راه والله هذه لاكتيفيتي ما نحبس سي فري تنقص شويه ايوا ننقص شويه سير دي ستاتيستيك دي سيرفيس بارابور ا 2019 et 2020 تنقص شويه ان بورسونتاج تمشي طوح تنقص باغ اكزومبل دي 2019 نوبيري قبل هذيك نكوبيري 1281 مالاد اون تو نسعى 251 كونسير 11 251 كونسير فيك سكواش سي بوكو اي بي 2020 نخدم 859 مالاد نخدم 263 كونسير quand même دونك نكون لاكتيفيتي بينيني اونتر كيمي قاربيني تنقص شويه دو 33% باش فيها مليح دو 33% باسكو خدمه نارتيكل هكا دون سو سونس مي لاكتيفيتي اونكولوجيك ثرنا ونكونوا نحبس ثرنا نكونوا ثرنا 251 2019 263 en 2020 دونك كتوالي لاكتيفيتي كونسيرولوجيك نكونوا نخدميت tous les cancers ont été opérés pris en charge des services
نخدمي ثنتو الكل كونسير دو ريكتوم كونسير دو بانكريا كونسير دو كولون يوكاين يسعان يشد نوكر لا شيروجي تخد يعني شاون يعني ديوث ثنمرتن ونستوس ذا يعني ذي غالن الدنيا يقلن تزوره اما قوين يعني لا كوفيد اما قوين يعني داغني نظن تحفي سماره يدو سويقين يعطسي موضان سولاجين الدنيا ونحفي سرير نو ليكيبينو نخدم يعني كلي نخدم ديال الكوفيد نسعى جيميني ان سيرفيس ونخدم في سيرفيس شيروجيكو خدم الكوفيد سي بلان وسلم زوره ماشي تورا داين الحمد لله يا ربي نقص شويه يعني تغال دو سنكيه مي نقص شويه دونك نو غير لاكتيفيتينا باش كاين غير لو سيرفيس شيروجي جينيرال تيزي وزو يطفى اربعه لي ولايه تيزي وزو في قايث بويرا بومرداس ايوا دونك tous les concerts tous les concerts كلي اثنين غورنا ايوا دونك كتولي لاكتيفيتي اونكولوجيك ارغورنا تخدم نسعى سيرفيس اونكولوجي نخدم دي ريونيون قرنت دي ريونيون دو كونسيرتاسيون بلوري ديسيبلين عندها لي زونكولوج لي راديولوج لي زاناتوم باثولوجيست لو غاسترو اكليشي باش تسوي يعني القرارات يول من هي الموضين اكزاكت هو كذا هو خاطر تورا دي اكيد سواح كي خدرها عرفي سواح كي ميم قبل شويه يون دينا يسعر الدروا هذه يوبيري ان غادي تريتي هذه خدمه تريتمون مويا دارا في الكولوج مويا دارا في لا ريونيون دو كونسيرتاسيون بلوري ديسيبلين هذا نكون سيدنا او البريزيدون اللي كاين البريزيدون واش تلقى بروفيسور حبرك يقن سري المنفعه المصلحه وموضين كلي انوي السونتر دي غرافيتي انوي كذا صح ذا موضين باش نفك لي سوان لي بلوز امبورطون لي بلو بيرتينون لي سوان انكارو اللي غادي ايوه يعني ذوين يلاقن ولاش يعني ولا ادينا البورسونتاج ليرور يعني اغلاظ ذي التريتمون ادي نقص خطر ماشي ونطبيب كان رايس ضات لي بروفيسور كل يوم هذه يولي الزمام غادي يولي الدوسي ميديكال ادي في كرايس ذوك موضين داخل نيم كل يوم في كرايس باش يسيف لو ميور تريتمون موضين أيوة. لو سونتر دي غرافيتي ناخذ موضين المنفعه هو موضين وكيسام زواروت هكاك دونك تيلين كل يوم دي بريزونتي موضينيس انواري شي سي داخل ما الا الكونسير دو كولون يغيتورا ثورا 80% الى قد يوبير اون سيريوسكوبي بيان سور يا دي زانديكاسيونز ماشي وين يفولي ذا مزوارو اطاس اذا قوينا وسط الديبي يعني لا فيديو ندن ولا يلاقي ون إمارة يفدو كان ماري يفدو باسكو قبلت ما إلا توشيا سانورغان نظني وعر شويه ما إلا وسط الديبي تاكي امودين يوبيري لها از كايني كريتشا 4 ايام يفا ونسعوك الفايده ويجي غن يسفرح بروفيسور حبارك هتبدا نكمل ثوال وقديم في قولنا الحرمه النظام كنت نضز قال لي غير الحوايج اكزمرن ادمن عن الكونسير كي الكولون اكا ادي لي ذدال نكون نسعى ثر كنت يوم يسمع ازل نودل يوثر كنت تي خدم دينا الدكتور دكودال وكي ذا السلغماي نصير الطواريه ودنو غلا الغروان يوس قردش اوغير بالتفاصيل الزلف الاول مرحبا يسون ذي ثركون تزرد وقدال يذونا كيف هو مثلا الكوتش ناصر طواريا السيا وغاوند كرا لي زيكزيرسيس ندارا تخدم لا سنتور ابدومينال نون لكن تقارم اعبوض النور كاين الزري ما كويث عبوض انت اذا جبو الماس الكورنا تي قرفذن يعني لي مومبر انفيريور لي مومبر سوبيريور سورتو اذا كيسعان يعني مال دودو اذا كيسعان بروبليم لي ديسكال نيغ اسياتيك سي فريمون سي تري انتريسون دا تخدم لي زيكزيرسيس اميو باش كانوا تستوثرا اويد لا بوتي دونون ديدون باسكو امان انت غير حوايج بوندون لونترينمون في السنات الى قد كوماسيم يعني لي زيكزيرسيس نون لي زيكزيرسيس ديشوفمون افون ديكزيكوتي يعني لي زيكزيرسيس يعني برينسيبال عندنا نبداو لونترينمون لي زيكزيرسيس ديشوفمون ان توكا كاين كرا لي زيكزيرسيس عندها توشي من لي زارتيكولاسيون عندها تخدم يعني شويه لي زيكزيرسيس عندها تسبليم لي موسكل نون باش نغلي يعني نخدم لي زيكزيرسيس هنا او توت سيكوريتي au début il faut commencer juste la cervicale très bien bouger sur la cervicale d'ailleurs de gauche à droite de haut au bas كاين تنخدم دونك لي زيبول دارنيير نحرك شويه لي زيبول ميم نخدم نيكارتي بور سيبلي يعني لا كاج توراكسيك ميم لي كود يعني اون تليميني على
اوكي يعني ارتيكولاسيون الكورنو باش نخدم اوتي سيكوريتي ميم لي بوانيي لا اونشنا باغ اكزومبل دو غوش ا دروات دو با بور سيبلي لي لومبير اي تو دونك لي جونو لي شوفي et après on commence l'échauffement nord يعني même l'échauffement spécifique par rapport à les exercices non نروح sur le tapis. Très bien. Veillez, on a préparé quelques exercices pour le grand droit et les obliques. Le grand droit, on a divisé le grand droit en deux. On a la partie inférieure et la partie supérieure. Très bien. Veillez, le premier exercice, c'est un crunch abdos. Derrière la nuque, mais je préfère de croiser les bras ou de la cervicale. D'ailleurs, on commence le premier exercice, c'est ça. On dégage les omoplates. Et on salir, on stop. Il ne faut pas engager les cervicales, sinon on va faire mal avec les cervicales. Donc, 1 et 2. On inspire, soufflez. Un cheveu de neuf, un tchar les poumons nord. D'ailleurs, soufflez. Très bien. On bat pour le deuxième exercice. On va le faire d'ailleurs. C'est un crunch inversé. D'ailleurs, il y a un toucher les membres, le grand droit, le côté inférieur. Donc, on salit les genoux nord, on cesse les pointes des pieds. On salir, on cesse les pointes des pieds. On ramène les genoux vers les épaules. Il ne faut pas engager, on salir la hanche nord. Donc, juste les genoux et on descend. On inspire d'arrêt et on souffle. Très bien. Pour le troisième exercice, on a une intensité à Natsali Chouya. Donc, il y a les débutants, l'un les confirmés. Donc, 1, 2, un djiané, le pied à 90 degrés. Un serre bien le corna, un cesse les lombaires. D'ailleurs, un commence de gauche, droite. 1, 2. Yani chercher une bonne intensité à travers une bonne sollicitation. Zère bien le centre du corps. Très bien. Au prochain exercice, un toucher la main gauche, un toucher la main droite. Une légère rotation sur la hanche. Un doigt, je suis à gauche, je suis à droite. Très bien. Au prochain exercice, pour les obliques, fléchez les genoux à 90. Insert les épaules nord à 90, insert afoussnar sur la hanche, un allié de saoul, ou de sob d'accès. Poussez la hanche vers le haut, l'inspiration, donc l'oxygénation, les muscles, c'est très important. On a 15 secondes, ou 15 secondes de mobilisation en gainage, de gauche et droite. Le dernier exercice, c'est la planche. D'ailleurs, les gainages, d'ailleurs pour les confirmer, le regard c'est devant à 20 cm devant. On dégage les derrière. Pour les débutants, on va mettre les genoux. Très bien. D'ailleurs, les exercices en Tukiyaka, 30 secondes, ok, il y a les 30 secondes de réalisation de l'exercice, 10 secondes de récupération à 15 secondes. D'ailleurs, il faut gérer l'intensité, le cournoun. على حساب débutant intermédiaire et confirmé. Les confirmés زمان من دقيقة أبقي من 15 secondes à 20 secondes de récupération. Mais les débutants زمان تنقصن الوقت الطرفين سنة الوقت la récupération. إن شاء الله في كاين لي زيكزيسيس دو الفايدة أنمية قرد يساعد يديسدون إن شاء الله. تنمرتيك يوصل غماين ناصر طواهرية تصيد السفيدي دياس لا بعد وكاين عنان أدى اللغة الدار غول ديما يسقر ذا الشوكار نتفاصيل فين يعنان لهلك نختاري وساقي أورعني غخامي سولا وكيد الكونسير الكولون أتصاحب غسين في كينون الحرمة رشيد بالخير نتيجي لندم جيت نفساني تزوم مرحبا يساك أزوف لك يا رفيق أزولو كذا غادي توليني وكذا غادي يسمح حسن كاكي ونو غالد نلا كاكي بروفيسور حبارك مزيان نلا نهضر دا فاز الاكس 9 الدال هاد نهضر دا غنفاز الاكس 9 نفسانيت رموضين سمثا ورموضين اكس 9 الكونسير كولون مولا شغل كانوا قبل نو الدكتور رشيد بالخير بروفيسور نند بالليك الدال ناغ السبور لاكتيفيتي فيزيك ديون يري حريشن يكزمرن هذا منعا بنادم كان هذه يسعون لهلكاكين
ونعني خامي ينساو الله راه رفيق لا بريفونسيون تساقي الصح لا الماكله الا سبور ايوا الوغ الماكله سي لي فروي زي ليغوم ريش اون سيريال تلاقي ديود يقدر لاكتيفيتي سبورتيف الى العابد الى غادي يخدم سبور باش هكذا ديفيتي السور بوا يوث وثي السنات يداق هذه يدها سبور يدها مام المورال مام دي كلش ايوا يتعاون مليح مليح هذا هكاك يليفيت بوكو دو شوز ايه غافي كذا غنولا اذا غن ادلاكي ناغ سبوركي يسالا يولا تنفسيث ارفنادم كتشيني تنومض تسبيري طاس ايموضان ولا بد احلي شاكي يشدنا الكولون يسعى ازل في نفسانيت كاين خاطي دكتور رشيد بالخير وي دونك الكونسير دو كولون يسعى طاس الاثار في نفسانيت نغف نفسيت من بنادم خاطر ديجا لو فيت يون سيني طبيب قالك صعيد لو كونسير ابخي لانونس دو دياغنوستيك دونك العفذنيه دي عديه طاس سواعث قريح سواطاس ديجا لا بروميير رياكسيون زعما ديرين سونسيديراسيون شنو المعني سونسيديراسيون نقرا الصرف الذهول العفذنيه دي حسب لك ذواري سدوني توريزريال هذا شيء يخدم اكسيتيرا دونك لي موموني دي عاش دي مومون فريمون ديفيسيل ومن بعد يزمر هذه ديفلوبي سكون ابيل لو ديني العبث تورا يزمر هذه ينكر ليكزيستونس اللي هلاك كاينس يزمر سيدي اللي كتبوه لك غاره يزمر سيدي بالك يسقصار الطبيب اتوال تفدي الطبيب روح الطبيب روايض هذه تعاود لي زاناليز كلي ولكن دون لو كادر دو ديني ستا ميكانيزم يستخدم مثل العبث داكور ابخي لو ديني يزمر العبث هي في مانيس تعيش مومون دو كولير مومون دو كولبابيليتي هذه زعف السيني في غار يديفكر بالهلاك كي في غار كي كان في غار ماشي ويضم يديفكر كيني لا كولبابيليتي دي غير السيني بيتيتر كيف تضربي باسكو دا شخص مغدي الدنيا اكزاكت خلصيد نغاث لا كولبابيليتي نيه تدسغليا في الغاشي النظام شنو ياخذ منك كالي بروبليم بوخام اكسيتيرا يا توت ان بروسيسوس يقدرون التنفسي يقدرون ديال المالد كيما ما دي ديكوفري بلي كيهلك الكونسير وقبلوا كذا يعدي غير لا شيروجيا مقبل ديال الدكتور بروفيسور حباري كيتعاود على شي دقارتو راه دكتور بالخير رشيد نكون ديجا ما نوري مودينا اسنخدموك ولا طاك تكني سبور اسوار نستعد ولا كنا كي نسوي نستعد الا قضيه لي جايت نفسانيت اما انا خطر قارن كي انونس مباري يخدمن لو دياغنوستيك مباينين يوموضين تظنوا تاكي مازاليت بس قصتي هذيك ما ضربش ومتى كاين دي سيرفيسيونو يعني نكون تيتصاوضون ديجا حصان وحصان راه لاني موضان ما حصان هكا والله ما لا ما حصان لا ما حصان نكون يقارن مي اذا قد صور لا تاكتيك كاستين كاستين ساستعد وين ساعه ونص قرضه راه سوالي اساناليزي شويه المورانيين اسمها الحاجه يوني اللي ريسوفابل سنيني نموش قرار نروح تساوي سنيني كماش سنيني يصمتو ما تصمتو سنيني اورغازي سنيني كاس بشكل هذه لي يدنا اكيد ذاك الحال وكي ذاك كاع حنا شنو درنا يعني وكي حنا شنو تعداي وقبل هذه يوضع لا شيروجي ماذا يعني يوضع لا شيروجي دكتور بالخير رشيد وي دونك مودنا كيما يوضع لا شيروجي دابور قبل لا شيروجي نطلق اون بريباراسيون على لا شيروجي دابور اون بريباراسيون بسيكولوجيك c'est-à-dire باش هذه اكسبتي لا مالادي ينس لا بريباراسيون بسيكولوجيك باش هذه ادابتي على مالادي ني لو كونسيرني اي اوسي اون بريباراسيون باش هذيك شم البلوك اوبيراتوار c'est-à-dire الى قد يلي في ديسانيس ومجاي التنفسيس اي هضرنا كودس اسفكن اون اوكازيون المالادكي باش ديك اكسبريمي القرحينس شو تي قرحن شو تي شوفن اينو مون قال ليكستيريوريزاسيون المالاد خطر ما يتسقواذ ما يسعون غفن ما يتقلق يا كان داخل انشتني سيغمونتي ستريس اثير بليك ميم لا شيروجينيز ما تيقابل دونك ما يلي يكون سوم جاي تنفسيت اسفكن ثوكنيت كوايد ادي هضار في لي بور يونس ادي هضار فاش تيشوفن ادي هضار فاش تخمم فاش تستقلقن اثيا كومباني دي لي مومون يكي شغل تنفسيتي تسوغال تهدن تفسس شويه نفسيتي ينس انشتكي يكشم دون لو كادر دو لا بريباراسيون او بلوك اوبيراتوار دونك لا بريباراسيون كي دني ركا اتيلي pour accepter pour l'adaptation à la maladie et même pour entrer dans le bloc opératoire. Il y a toute une préparation psychologique et on se tue d'arine
en parallèle avec la préparation psychologique, il a dit la patient entouré d'un soutien social. Le soutien social, le malade qui il a تعاون على ذغاد وكذا يقارفن غورس على ذغاد وكذا يسيتيلين على ذغاد وكذا يحمل باش يصير مونتين المورال باش يدي في لا سيكوريتي 8 سن ولا بعد داغن اديا في داغن لو سوتيان كي روم جايس الطبيبينس رو فارمليني فارمليتني يوك سي تو ان توا سي ان سيستيم في الدواء سوازه اللي صار رفيق خاطر لو سوتيان كي بسيكولوجيك اثكن زعما اثمدن وكذا سيتيلين وكذا الحفافيس لي مونبر دو لا فامي مجيت نفسي مي اوسي ليكيب سوانيونت لانفيرميي لو ميدسان يسعى ان رول تري تري امبورطون بور راسيوري لو مالاد فيغا باسكو من دمد ليكيب سوانيونت لو فات ديجا يتعامل كود سيهضر كود سلع عقل سيخدم لانتوريغاتوار ني سلع عقل سيتبوزي لي كيسيون سلع عقل سيتراسيوري اكسيتيرا وين ديجا سي ان soutien psychologique. Et dans le soutien social, le soutien psychologique, dans le soutien social, il y a le soutien psychologique, il y a le soutien informatif. Le soutien informatif, il s'aide le malade, il accepter, il adapter à la maladie, il soulager. C'est-à-dire le personnel soignant, il المرض نيس العقل ايتاب باغ ايتاب اللي حاله كويدي لا هذه فهم ذا شو يضارون ديال الاورغانيزم ينس هذه فهم ذا شو لو كونسير كي هذه فهم ذا شو قلق هذه فهم ما يروح على البلوك اوبيراتوار هذه زار ذا شاس خدمن وكي سيدير لو سوتيان انفورماتيف كي انفورماتيف حاشا لو ميدسان اللي كيب سواليون تقزم من ثمودن خاطر لا فامي الحفوز من ثمودن دونك ساعه الطبيب يسعى رول مقر ديال سوتيان سوسيال كدني هكا لي زانفورماسيون الا واش هذا الطبيب خاطر لي زانفورماسيون قد داغن الا وندي تضرون الطبيب وحسن بروفيسور حبارك اقدر نو كان دا كوليغينا حبيب رشيد بالخير نعم دكتور بالخير ان دواء لا بسيكولوجي سا سون رول امبورطون ا موضين داير يفو بريباري يكشمل البلوك انسي سويت اش لا بريمير كيسيون كاين اسك سافانا سافا با مي فغا ديوخي دوكش سافانا سافا كان ديوخي بروفيسور كان ديوخي ما يسيب تفطي لها ما السنين كان وير كان زيدان شطح كان السنين تلهيض سوبيرات بيان السلكيض ان شاء الله كي كان وري كان مش طاحي سي بيان سي با ايطوندو ولا جوج نوفا سي لوكاليزي كان ذاين التهجد في كيضاس سيرم في كيضاس مليح ثاني حدا 90% 80 اش هايني دوك بعد 6 سكوند مي عندي كوار مليح ما يليون يسعى ستاد ديباسي وين نظام قرح وين ظهور قرحان مليح ايوا يوار مليح باش سنين باش تقرض سنين ذي حقيش وستقرض مثني ضا سترويط مورالمون موسني ضانا ماشي ذي حق فلانا موضينا خاطر لا الدروه صافوار شيك ساعه دونك اليوم بعد ذكرني كي اي كومون انواع ريسيني امشي رسيني انواع غيمي دونك ذاكي يسعى لو روليز مليح البسيكولوج لا يفو كي انترفيان توت ليكيب سوانيون هذا طبيب هذا فرملي هذا خدام سامب هذا بسيكولوج وذا كيخدم ندير بلوك مكوريون يسعاو كذا اش كثرون مليح هناك شوالي كان دايلي وسنكا ديباسي والنظام ذو راه مقرح ومن بعد الى غن يون حريش نظام بروفيسور حبارك دكتور رشيد بالخير سي من بعد يعني ليتا بسيكولوجيك تنفسيت اموضين من بعد ما يعدى اما ذا حريش لا شيروجي اما ذا حريش غن الدواء مثل الدواء ذا Oui, c'est très important. Après m'opérer au Maureen, donc il y a l'intervention de psychologue toujours attilé. Bien sûr, l'accompagnement psychologique, l'accompagnement moral. Le malade n'est toujours il pose des questions, le malade n'est toujours il a des soucis, le malade n'est toujours il a même la souffrance psychologique mais elle est il y a des rémissions qui ne caronnent, il y a poser les questions, l'accompagnement psychologique toujours il a attiré avec le malade. Il y a un suivi, l'accompagnement, un suivi psychologique à long terme. Et aussi Darinent, le psychologue, il a un rôle Darinent Nidon, il y a de la psychologie de la santé, l'éducation thérapeutique
du patient. خاطر le malade كيما يكفون يخدم لا chirurgie يكفى يفرق sur l'hôpital تروح تلحون على consultations على contrôles après le psychologue il a un rôle dans l'éducation thérapeutique du patient. خاطر le malade il n'est plus comme avant. Peut-être il a un régime الماكله اللي قاعد يتشمزيك يسعى un régime alimentaire يزما les habitudes ينبدلت avec le temps خديميس ديال la famille etc. Donc le psychologue il a un rôle et surtout l'observance. L'observance شو المعنيس؟ المعنيس le malade il a قاعد suivi ses médicaments mais il a un traitement il a قاعد suivi les séances de contrôle avec le temps il a قاعد خاطر حتى les malades ما فهموا تصور اسمح له تصور النار exact انت il a قاعد suivi etc. donc c'est qu'il l'observance le psychologue نغم جيت نفسيت يسعى un rôle مقرن هذه suivi le malade ني على ذغا خاطر ترى هذا في le point très important puisque نهضر في الكولون le cancer du côlon etc. يزمل ديال c'est un malade stomisé va d'accord avec une stomine تخدم donc aussi c'est un changement dans toute sa vie c'est un changement تدويل توحدث واقيلا سواء بروفيسور حبالك دكتور رشيد بالخير ثقي الاستوميزي ثقي شبيه ربي تدويل توحدث غدا كان يوم ولا شغل في سمغاوله سمغاوله كان تالمون لا بسيكولوجي ثلها نخدم موضوعين ثلا لا ريلاسيون ميدسان مالاد دركلي ثلها لاني موضانيين كاينو غادي نبداو كاريو يتسوالون سا كي نروح يخلص القهوه نروح وغادي نبداو كنا تالمون ايزون كونفيونس ان نو كان كونفيونس نكون اذا نسعاوني نسعافي يعني لا نور كلي دونك سوارد مقارنه لا بسيكولوجي باش نكمل كان قوم كان جاي شي تقوم بعد مسقارن لا ثيرابي دو ريزو لو بروفيسور نغا ام جاي يسعى غزال البسيكولوج يسعى غزال لاسيستون سوسيال يسعى غزال هذا سعنو كذا هكا يعني اول يدون تممت معنا الا قد نوض خطر يحرص غير شي طح ان الوقت هذا اللي تدويلين النظام ديما كاين يعني اطاس دينا يقولن يقسعان يقنطلن ارتوجيا ارصحا نفندم نكوني نسعيو طر كنتو من قار يستقسينون ادان فلاس ان بقاو لنا نار الحرمه هكا كاين غيستقسي نوانا دار فلاسني نفقاو النار الحرمه يعني سمغاولا بروفيسور مزيان حبرك يون كا يسعى الكونسير دو كولون انيش ميلا يلاق يرك ثواشلتي سدادي ومجاين خطي الور الا خطي فوالا خطي ما الا سي اون مالادي هيريديتير الا خدخل من لونكيت جينيتيك ما الا لا بوليبوز ما الا دي مالادي كرونيك وكي الا قوي نو ما الا واحد سكان سا نيسيسيت با تفير لونكيت جينيتيك وكي دغا ديو نستقسي كسع السين حريشن وكي ذا حريش يقنطن ثوجيا نفساني خطر انك دي سون فامي كسعان لا فوبي يورك رمضان الا يوني كلان يكسعان يسعى الكولون يسعى الكونسير دو كولون لا معنى وكذا تواشل تكذا روح تقعدن سيون فوبي وي تقعدن روحنا ساموضيني هذا روحنا روم جاي كتخدم لونكيت فاميليال اكزاكتومون في ثلاثه تصدي العباد خاطر العبد الشيني صحو غير خدم لي زاناليز باسكو وكذا اللي كريت سفر انت كونترير كي دي حالات نفسيه انت العبد الى لو سونتيمون كي لقات ديباسي الى قارد يقعد الى قادي او كونترير ما سيني كيني وكذا يمينتيك لا قادي يروح خاطر كندنا من قبل فنمد ما دي ديكوفري العبد الهلاكي سي تزواره يحلى ديريكت اكزاكتومون ما يعطل اتسوعر في الاستسوات تنمير تسقسي بسين بروفيسور مزيان حبرك وكين يسوف غد اذا من ديال بسخين 6 سنين السريد كان يون ووال هذا يروح ديريكتومون هذا يخدم هذه سوا اكزاميني بار ام جي تيوالي هذا يخدم لا كولوسكوبي وتصطى فارغ لا باثولوجي بينين سيني سي ريان دي تو نو تاكي خاصك سك قروينا خاطر تاسي قال انا كاين سيني سي ريان دي تو سيني سي لي زيموريد باغ اكزومبل ايتترا اون فان كونت نو الى قواكي الى خاصنا ديباسي لا بعد لي زيموريد تاسيك 16 كي قارن كاين جي ان بو دو بصح لي زيموريد نو خاطر اكسيس ثاقي روح اتورد من جاي خدم لا كولوسكوبي ميت كسر وين طفيت لي زيموريد دم جاي القرار فوالا اكزاكتومون اسقسي وستة بروفيسور مزيان حبرك وكين من بعد لا شيروجي الى قاس
يفان الا قد يتبع ان ريجيم اليمونتير. الوغ ابري لا اخطاء الكولون سي داينين ست يعني. ابري لا شيروجي في ليتود هيستولوجيك لا بيس اوبيراتوار اللي خاص نخدم ومن بعد اون فونكسيون دو ليتود هيستولوجيك لا بيس نيدين كسميك اوبيرو مودين انوري اسك تراقص لا شيميوثيرابي نوستراقار دونك اون فونكسيون دي ستاد بيان سور شاك كا ايت ان كا ما الى ستاد ديبي تراقار اون جينيرال لا شيميوثيرابي ما الى ستان ستاد ان بو تارديف شويه اون جينيرال ميغ اوبيري اون جينيرال لا شيميوثيرابي من بعد ميغ اوبيري لا سيرفيونس الا غادي تسوالي تو لي 3 موا نخدم ليكزامين كلينيك دي اس اس نخدم ليكوغرافي من بعد شاك اني لا بروميير اني باغ اكزومبل نخدم ان سكانير لا دوزيام اني نخدم لا كولوسكوبي كونترول سي ان سويفي دو سو مالاد. استقسي نظن دكتور راشد بالخير ويجي دابا السن يساعد الكونسير دو كولون لا معنى وسنينا راه يتداويت يروح روم جايس لما نعرف ثوره وسنينا راه قايد ما يلاقض غاد ذا بسيكولوج ذا مجايت نفساني 3 سنين نغاث نجكنا كليكا ذا شرط اموضين ذل داروين سادي زار لهلكينس سادي زار شو كذارونز داخل الجساينس واسيلين اسيني طريفينس يزمر ديال لا بريزونس دو سون بسيكولوج ادرين ديسين ما سي دير لانونس سيانونسي تريفينس مي باش سيانونسي لا اون بريباراسيون بسيكولوجيك ما سيانونسي اي لاكومبانيومون بسيكولوجيك ابري لانونس خاطر العبد يتوه كاع باش هذه قبل تصل الحوايج سولمون يتعدي دون ان بروسيسوس ايتاب باغ ايتاب هذه يورال هذه قبل الحوايج هذه اكسبتي وهذه ادابتي على مالادينس فنمير ثنوان يبقاوني ون الحرمه سلام كان النادو كاين يقلقن في الهلاكه ديال الكونسير الكولون ورعني غوي ديال غدي توالين اشو ثنا من ساعه يوتر كنت من قار سريد ارول اتي دنوالي ودنو غلا الغروان. تاكي تيدوك لا الصوت بوغرود لافا دو لونفون يخدمان المن ديالك كيغوردان في كايث بروفيسور مزيان حبرك يون ولا في الكود كاغا في سريد الاول الور لي زاسوسياسيون اللي خدمت الهانت بليزيور فوا يدابروشي كيني اسنمود لي سوان الى قن اسن نهضر كني لاق ساعه تزال مقرن دكتور رشيد بالخير لي اسوسياسيون ساعه تزال مقرن سورتو دي لا سونسيبيليزاسيون دون لو شونجمون دو مونتاليتي اوسي تعاون انت موضين سور تو لي بلون تنمر ثنوان يعطيك صحه سويكي غاد نوضر تقرا قد جاوال تقرا بروفيسور مزيان حبارك يعطيك صحه يمد اللي دين في نغ الحرمه سيك واش غادي نظر تقرا يعطيكم الصحه الى رضي نون en espérant تكمل dans ce sens parce que pour la sensibilisation, pour la prévention de ces maladies, il y a les émissions impliquées. الناس قال لي نكفى نكدو الى قرا فوق قبل الصوره السلام الصوره السلام خاطرنا موج زار ديما نطوثي اون بروميي ليو نعم اي بي مولاني مارت كما ايثما ما بيل فامي
اي بي كون ويا كلي كون ويا كلي اي بي ايموضانو كلي نا يعطيكم صحة. يعطيك الصحة كتشيني ميت قبل الله على ظن بروفيسور مزيان حبرك كيك تجاول التقرا سمع ولا دكتور رشيد بالخير. أولي وتقرا راه في قد غادي يفكر باش في كوي موضان وكذا غادي يسمح سيسان ils vont faire attention le sport il est très important l'alimentation saine elle est très importante pour prévenir les maladies en général. يعطيك الصحة يعطيكم الصحة أول يذون أم ثمام مثل معنا نبض ضيق عقيد الوقت كون وين كون مثل السلام التصيد سفيديم استذويلت نواساقي يعطيكم الصحة غيمي تقيم يذوا يذنا اللي غادي يذون كيني تداف ترافيق تنمير ثيو كي قداشن الاستوديو لا برودكسيون داغان إيديلان الخدمان ون استوديو 8 أكاديمية ثلاثة فوق روينس وسيلة 10 المعاونة رشدة بوريج قيمة ديال هذا الخير ارتفاث.